صحاباتي، j'espère ça va. شوفوا mes extensions شحال جاو شابين، درتهم عند la Bourgeoise. دوك شوية نغسل وجهي ونعاود نوريهم لكم. اي هبلوا، راني دايرة des soins اليوم، journée cocooning اليوم، journée اللي نتهلا فيها في روحي، في le visage تاعي، la peau تاعي. ça fait longtemps، vraiment longtemps ما درتش des masques، ما درتش des هكا des produits le visage تاعي، ما درتش des soins، des routines et tout. alors اليوم حبيت ن partager معكم le soin تاعي تاع اليوم. alors les copines، الحاجة الاولى اللي حبيت نهضر لكم، خلاتني je vais pas نكمل نهضر. كنت راح نقول لكم الماسك اللي راني دايراتو هاوليك تاع السيا، un masque dépigmentant بزاف هايل، يتنحى في الاب. شحال نوريكم كيفاش يتنحى، هي شافتو غير طاير شوية حاتولي. voilà، هاوليك كيفاش يتنحى، c'est un masque dépigmentant. خلاص مسكينه، شكون شدت؟ c'est un masque dépigmentant، واش يدير؟ يبيض لنا، ينخفف لنا les taches. voilà، ça fait quelques mois وانا نستعملو، خرج عليا très très bien. هاوليك. et هاد الايام تسناو concours، حندير لكم concours باش تربحوا le pack كامل، فيه le gel nettoyant، فيه le masque، فيه plusieurs produits، crème solaire كامل، بعد نوريهم لكم. voilà، تاع LCA Pharma. ensuite راح ندير un masque naturel اليوم تاع l'argile، اروحوا نوريكم كيفاش نديرو. صحاباتي، باش نديرو هاد le masque واش لازمنا؟ الحاجة الاولانية لازمنا l'argile، donc يا ال blanc يا ال vert يا l'argile اللي عندكم. voilà، واش يقولوا l'argile بالعربيه؟ نسيت. المهم l'argile، دوك نتفكر ونقول لكم. voilà، اني حطيت une petite quantité هكذايا. voilà، ودوكا راح نشمخها ب l'eau de rose تاع، حنستعمل هذه طبيعية تاع سيمو، هاد l'eau de rose naturelle ما فيهاش des colorants. essayez تستعملوا l'eau de rose اللي ما فيهش colorant، ما فيهمش ملونات. يعني هكذا دوك نشمخها غير شوية قسمه تولي crémeux، يعني غير تولي crémeux. اعطيني ال pinceau bébé. alors صحاباتي، بعد ما درنا l'argile، voilà، ودرنا تاني، صبري، ودرنا l'eau de rose تاع سيمو، ولا عندنا هاد الخليط المتجانس، ولات عندنا une crème هكا. le masque on applique وه، هاي appliquer لي. قالت لي انا ندير لك، هيا روح حوج منه منه منه، صبري، منه، هاي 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 منه، ها منه هكذاك. صح، زيدي، اصبري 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 اصبري. شوف، ن appliquer وه هكذا كي ينشف، لازم ن appliquer وه rapidement. voilà، شكون اللي كي تجي دير الماسك تبدا تعوج في وجهها؟ Ya vi que estás aquí.